كالعادة نرحب بكم في قناة كونتي إيكو. غادي نشوفو لي ريغلومون واللي غادي نشوفو فيها لي ريغلومون اون اسبيس بار شيك بار فيرمون بار افي دو كوميرس، ونشوفو التريتمون كونطابل ديالو. بالنسبة لحصة اليوم سهلة شوية، غير ليفي دو كوميرس هو اللي تيكون فيه شوية الخدمة. Les règlements en espèces. Ce sont des règlements par caisse qui en principe concernent les dépenses de faible montant. Les entrées et sorties de caisse peuvent être contrôlées par l'établissement d'une pièce de caisse. La caisse doit faire l'objet de contrôles réguliers afin de rapprocher les disponibilités au solde théorique qui ressort de la comptabilité. هي مدفوعات أو الأداءات النقدية عن طريق الصندوق تتعلق بالنفقات منخفضة القيمة، أي اللي تشريو شي حاجة أقل من 10,000 درهم. يمكن التحكم في التدفقات النقدية الداخلة والخارجة من خلال إنشاء مستند التسجيل النقدي اللي هو ليفر دو كاس. يجب أن يخضع السجل النقدي لرقابة منتظمة من أجل التوفيق بين الأموال والرصيد النظري. هنا تنشوفو تسجيل الأداءات النقدية بالنسبة للفورنيسور، تنسجلوهم مثلا في الجورنال، تنديرو كاس في الدوبي، وفي الكريدي تنديرو كليان لا دات لي مونطو ديالهم ديبي وكريدي، لا كاس 51 كليان 31 بالنسبة لوغيسترومون شي لو كليون تنديرو فورنيسور في ديبي وفي لا كاس كريدي. طريقة الأداء بالشيك. Le chèque est un document pour lequel le tireur émetteur donne l'ordre à son banquier, le tiré, de payer à vue une somme à un bénéficiaire qui peut être le tireur lui-même ou une tierce personne. الشيك هو واحد المستند يأمر من خلال الساحب المصرفي الذي يتعامل مع البنكي أن يدفع مبلغ على مرء من المستفيد الذي قد يكون الساحب نفسه أو طرفا ثالث. هذا هو لوغيسترومون في الجورنال بطريقة الأداء بالشيك. شي لو فورنيسور، بالنسبة للفورنيسور تنديرو في ديبي لا بنك، اوتوماتيكمون تنديرو سيرفيس بانكيير ليطا تيفيا ريكيبيرابل. بالنسبة في الكريدي تنديرو شيك الونكيسمون، يعني دفعناه لا بنك، وتنديرو المونطو جلوبال. مي في لا بنك في الديبي تنديرو المونطو اللي المتبقية تنحيدو السيرفيس بانكير وليطا تيفيا. بالنسبة لشي لو كليون تنديرو لا بنك في الديبي، وفي الكريدي تنديرو كاس. اوتوماتيكمون غيخلص بالكاس ولا ديجا تيكون عنده واحد. هنا غنشوفو طريقة الدفع بالكمبيالة، أي لي زيفي دو كوميرس، واللي تيتعاملو بها بزاف التجار. Les effets de commerce sont à la fois des instruments de paiement et de crédit. Sous le vocable effet au trait distingue la lettre de change et le billet à l'ordre. La lettre de change au trait tirée par le fournisseur tireur sur les clients tirés. Le billet à ordre souscrit par le client souscripteur à l'ordre du fournisseur bénéficiaire. الكمبيالة كما تعرفوا هي أداة دفع وائتمان، فيها الكمبيالة وفيها السند الإذني. الكمبيالة تتم سحبها من طرف المورد أي الفورنيسور الساحب على زبون المسحوب عليه، والسند الإذني يوقع أو يقر من قبل الزبون الموقع بأمر المورد المستفيد، مثلا فورنيسور. كما تنشوفوا في الرسم ديالها تتكون على هذا الشكل. قبل ما ندوزو تسجيل ديال في الجورنال فاصل وسنعود. لتحميل جميع دروس المحاسبة العامة ودروس الاقتصاد فقط زوروا الموقع
كونت eco.com. كما تشاهدوا هنا مجموعة من دروس المحاسبة العامة مكتوبة بطريقة ملخصة، وكذلك دروس الاقتصاد. بالنسبة للتسجيل في الجورنال اللي فيه الكوميرس هو كالتالي: شي لو فورنيسور تنديرو كليان ايفي ا غوسوفوار ديبي هو 34-25، و في الكريدي تنديرو كليان 34-21. بالنسبة للكليون تنديرو ليفي ابيي 44-15 في الكريدي، وتنديرو الفورنيسور 44-11 في الديبي. ليفي كوميرس نديرو ليه لوندوسمون، يعني واحد العملية تتمكن نستعملو الكمبيالة اللي عندنا، أي نقدرو نخلصو بها شي حاجة أخرى. Endossement au profit d'un tiers. Un effet de commerce peut être transmis par une simple mention opposée ou verso assorti de la sur de son auteur et suivi d'une remise matérielle. L'ensemble de cette opération forme l'endossement. L'endosseur, c'est-à-dire la personne qui a transféré la propriétaire de l'effet. L'endosataire, c'est-à-dire le bénéficiaire de l'endossement. Le signataire, c'est-à-dire le client qui a signé, accepte ou souscrit l'effet de départ. هذا التسجيل ديالهم في الجورنال لوندوسمون. واحد الغومارك شي لو سيناتير وكا اكريتير. شي لو فورنيسور، بالنسبة للفورنيسور تنديرو كليان ايفي ا غوسوفوار تنديروه في ديبي، وفي الكريدي تنديرو كليان بأنه تسلم واحد ليفي ا غوسوفوار من عند الكليان. وبالنسبة للكليان تيكون كليان ايفي ا غوسوفوار في الكريدي، يعني تيخلص به الفورنيسور اللي تيكون في ديبي. remise à l'escompte. Au lieu d'attendre l'échéance pour encaisser l'effet de l'entreprise pour escompter celui-ci auprès d'une banque. بدلا من انتظار الموعد النهائي لتحصيل الفاتورة اللي هذاك يمكن للشركة خصمها من أحد البنوك، يعني من قبل ما يوصل لا دات ديال الدفع ديال ممكن ندفعوه للبنك ديالنا، ولكن غادي نخلصو عليه واحد لي زانتيري. Celui-ci verse les fonds à l'entreprise sous déduction des agents. Les agents هما دوك لي زانتيري اللي غنخلصوهم au service bancaire. Charges externes et des intérêts charges financiers. هذا هو التسجيل ديالهم ليفي اسكونتي في الجورنال تيكون على هذا الشكل. شي لي بينيفيسيير تنديرو كريدي اسكونت في الكريدي تنديرو ليه المونطو جلوبال، مي في ديبي تنديرو النت المونطو نت اللي بقات لنا تنحيدو سيرفيس بانكير لانتيغي و لا تيفيا تنحيدوهم، والنت اللي تيبقى لنا هو اللي تنديروه في لا بنك. بالنسبة ملي ملاحظة ملي يوصل الوقت ديالو خصنا انيليو، ملي يوصل الوقت ديال ليفي كما تنشوفو ملي تيوصل الوقت ديالو تنانيليوه بهاد الطريقة اللي هو تنديرو في كريدي كليان ايفي ا غوسوفوار، وفي ديبي كريدي ديسكونت. تنشوفو هنا لي ديفيكولت دو ريكوفرمون دي زيفي. بعض الأحيان تلقاو بعض المشاكل في الاستخلاصات ديال ليفي. Il peut arriver que l'échéance, le débiteur éprouve quelques difficultés à régler les faits. Il y a alors incident de paiement. On peut distinguer deux types d'incidents. هاد المشكل تلقاو جوج الأنواع، يا إما تنحيدو ليفي القديم وتنديرو واحد ونزيدو فيه لي زانتيغي، وكاين المشكل الثاني هو تنتخلصوش فيه كاع تيكون. Le Thierry prévoit l'incident et demande l'annulation de l'effet initial et son remplacement par un nouvel effet à échéance plus lointain et d'un montant majoré éventuellement des intérêts de retard. On dit qu'il y a renouvellement des faits. Le Thierry, sans prévenir
donnerait pas l'effet qui est présenté soit par le bénéficiaire, soit par le banquier, soit par l'un de ces terres. هذا هو l'enregistrement ديالو باش ناناليزيو لونسيان ايفي بالنسبه للفورنيسور تنديرو كليان ايفي او ريسيفوار بالكريدي وفي الديبي تنديرو كليون تنديرو لتحت انيولاسيون ليفي. وليطاب الثانيه تنديرو لوغيسترومون ديال ليفي اللي تيكون جديد ولكن تنزيدو فيه لي زانتيغي. تنديرو الكليان و تنديرو لي زانتيغي droit d'enregistrement les frais postaux l'état TVA facturé تنديروهم في الكريدي و في الديبي تنديرو كليان ايفي ا recevoir و تنديرو كرياسيون دي نوفيل ايفي باش تبقى واضحة باينة. وبالنسبة للوغيسترومون ديال الكليان نديرو فورنيسور في الكريدي و في الديبي تنديرو ايفي ا بيي بالنسبة للانيولاسيون تليفي القديم. وملي تنعاودو نديرو ليه ايفي الفورنيسور تنعاودو نديرو ليه ليفي جديد تنديرو ايفي ا بيي في الكريدي وفي الديبي تنديرو فورنيسور لانتيغي اللي غنخلصو دوا انغيسترومون لي فري بوستو ليطا. هادو نورمالمون تيكونو زايدين على هداك المونطو اللي ديجا كانت عندنا في ليفي الاولاني. ولتحت كرياسيون دي نوفيل ايفي. هادشي اللي كاين عندنا في الفيديو. تنشكركم، شكرا للمتابعة والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.